مرحبا بكم أعزائي متابعي قناتي نصائح وتدابير مع سوزي. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم مليحة. اليوم تقدروا تقولوا جيتكم تدبيرة ولا علاج على السريع الإصابة بالسعال، هذاك اللي ما يحبش يحبس، خاصة في الليل، يقلق بزاف، وخاصة كي يكون الولاد صغار مساكن. انا جربت علاج طبي، ما نقولكمش بالاعشاب ولا الخطره الجايه ان شاء الله نحط لكم علاجات الاعشاب، بس الولاد الصغار ساعات ما يحبوا يشربوا لنا والو ويباتوا يسعلوا في الليل. جربت هذا علاج موضعي. هي شريتها من الفارماسي، شميعات كونفوبيوتيك، هادو ملاح بزاف، ما همشي غاليين، السعر وقيلا 6500 حاجه كيما هك. الشميعات بصح ما نحطوهمش سيبو، ما نحطوهمش بالشكل اللي يتحطوا بهم الشميعات في الشكل العادي. ها هم كاين للاطفال مكتوبه انفون، وكاين تلقاوهم نوريسون على حساب اللاج تاع الصغير تاعك. كي تحكموا الساعه هذيك مش ديما لازم نحتاجوا الحاجه تشرب هذه. هكا نمسحوها كيما شوف كيفاه نديروها، نذوبوها برك بين الاصابع في اليد تولي كيما الفيك، ونستخدموها كيف كيف. والله جربتها نفعتني بزاف، بالكم لاحظتوني في الفيديوهات السابقه تاني عندي السعله هذيك قويه الحمد لله. ولات فت فتره ما قدرش حتى نرقد في الليل، تحكمني السعله قويه. كي جربتها اقسم بالله غير فادتني بزاف. حبيت نشارككم بها، انا اي حاجه نجربها وتفيدني ما نبخلكمش بها مباشره، نجي نحط لكم فيديو ان شاء الله تفيدكم يا ربي وتستفادوا كامل. نحتاج دعوه خير برك، ما تنسونيش بدعوه الخير. جربوها اعزائي، تذوبوها هكا برك بين صوابعكم حتى تذوب خلاص، ومن بعد تحكموا تدهنوا بها الصغير تاعكم. هي هكا ببساطه برك غير بين الاصابع بالحراره صح حتى تذوبوها مليح، وتحكموا الطفل تاعكم ديروا فيها. هي لازم الاستخدام يكون في الليل بالطبع، ما ديروهاش في النهار، خاطر تحتاج من كيما الحوايج هذا كله يحتاجوا للدفاء. كيما الفيك الاستخدام تاعها تدهن على مستوى الظهر، هاني نعدت لكم ما تقولوش نطبق قدامكم. ها والظهر الطفيله درت لها على ظهرها، ومن بعد نغطي الظهر، تكون لابسه حاجه هكا مدفي شوي. زيدو نديرو على مستوى الصدر تاني، الصدر تمس الثاني بهذاك الشميعات هذوك اللي كيما ذوبناهم كيما الفيك، نديروهم على مستوى الصدر بشكل عادي جدا. وشيا لازم اهم نقطه هنا وشيا ما يسالوش نكعبروهم نقمطوهم بالزاوره كيما لي بيبي. شتو لي بيبي هكا كنديرهم كي دودة القز هكا وسي بون وخلصت. غير تكعبروهم برك. الا قدرتوا تزيدوا لهم اي حاجه يشربوها، الا ما حبوش عادي جدا، غير بهذه برك يرقدوا باذن الله، حاجه ما تقلقهم. شكرا اعزائي على المتابعه، وما تنسونيش بدعواتكم، نحبكم بزاف. شكرا.